السلام عليكم ورحمة الله. الزلف الأول اليوم راح ندير معاكم وصفة بالزعتر. رولي مشوشة الرولي بالزعتر. هذه دواء للكحة، الإنفلونزا، يعني كل أنواع الأمراض هذو اللي تخلينا طريحي الفراش. فهمتوا؟ اولا قبل كل شيء هذه تندار ليلا، في الليل تهزوا بيضة ولا زوج ولا ثلاثة ولا أربعة على حسب شحال راهم مرض في الدار، زوج ولا ثلاثة ولا واحد ولا. وديروا له مقدار ملعقتين معمرين مليح تاع الزعتر. ديروا له هكا بين يديكم، تفتوا هكا وتنقيوه، بتدخل فيه شوية أغصان ولا تخلطوهم شويه رشه ملح والزعتر، وهذا ما كان. والمقله تاعكم ما تكونش تلصق باش ديروا لها شويه زيت الزيتون. وهذا ما كان. راح نوري لكم الطريقه اللي تروليوها بها. ومن اروع ما يكون، معروفه جدا في منطقه القبائل. ما نعرفش الى في كامل مناطق القبائل يديروها ولا حنا برك، ولا ما والله ما على بالي، ما نكذب روحي ما والو. المهم اللي كنت صغيرة كي نمرضو حكمنا البرد ولا كل المناعة تاعنا شوية ضعيفة ولا يديروا لنا هاد الزعتر، مشوشة الزعتر. المهم تقدروا تروليوها عشوائيا، ماشي بالضرورة تخرجها من التحوفة ولا باسكو تاكلوها في الليل. هكذا كي تشد الوجه، كي تسخن مليح المقلة تاعكم، تصبوا ذاك الخليط وتقلبوها كيما المشوشه الرولي اللي درتها معاكم ديجا. راح نحط لكم رابط تاعها في صندوق الوصف اسفل هذا الفيديو. نقلبوها هكذا كي درتها برك معاكم، راني سقمتها وكاع. والا نديروها بطريقه عشوائيه، قلبوا عشوائيا، المهم تطيب. وديروا لها العسل الحره، وممنوع شرب الماء عليها. فريمون تخرج كامل. اللي عنده كحه لازم 3 ايام الونفيني شاك نوي يديرها، هذيك الكحه تختفي. واللي عنده حاشاكم نيفو يسيل كيف كيف نفس الشيء. واللي عنده آلام في المفاصل هكذا زعما كيما الروماتيزم ولا، ويكون هو ضربوا الهواء ولا البرد هو السبب. على 3 ايام هكذا شاك نوي يدير. ويشرب الماء قبل ما ياكلها، يشرب كاس ولا زوج باش ما يشربش. لازم بعد ما ياكلها ديراكتوم. وحنا يديروها للمريض، يدوها له للفراش، يمدوها له في ياكلها داخل الفراش ويرقد ديراكتومون، ما ينوض، ما يشرب، ما يزيد ياكل عليها اي حاجه. كما راكم عارفين الزعتر غني عن التعريف، يقوي جهاز المناعه جدا. الانسان اللي يكون مريض بزاف وعنده لاغريب وحاكم الفراش ما يقدرش كاع مدقدق كاع، نقولوا بالقبائليه التثاث نازله ولا، ياكل هذا البيض. انا بظهر السكين راح نقطع باش ما نفسدش المقله. جربوها اللي راهو مريض واللي نيفو يسيل حاشاكم ولا عنده الكحه ولا راهو مريض بلا غريب، يجرب البيض هذا مع الزعتر. ردوا لي بالخبر على 3 ايام سي بون. ما يسحق لي زونتيبيوتيك عفوا، ما يسحق حتى حاجه. غير ياكل هذه على 3 ايام سي بون. بصح برك ما يشربش الماء هكذا ويدفي روحه مليح باش يتعرق. فهمتوا؟ باش يخرج له العرق بزاف. كي نوض الصباح يلقى روحه خير من الليله اللي فاتت. فهمتوني؟ انا موالفه من اللي كنت صغيره ناكلها. والزعتر فريمون غني عن التعريف. دخلوا في اليوتيوب وحوسوا على منافع الزعتر التي لا تعد ولا تحصى. حبيت نشاركها معكم. كانت بنتي مريضة حاشاكم نيفها يسيل وتكح شوية، درتها لها ما شاء الله. والبنة تاعها والله ما نحكي لكمش، بنينة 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 بالبزاف. وهنا راني نعسلها. قلت لكم كي درتها برك معاكم راني تحفتها هكذا باش نقدمها، راكم عارفين ما نقدمهاش هكذا عشوائيا. والا كنت خبط خبط ضرب ضرب كيما خرجت كيما جات تجي. المهم هذه دواء، نديروها دواء. هذه ماشي تقديم للضيوف ولا، هذه كل ديرها لروحها ولا الزوج تاعها ولا لولادها. اللي مريض في البيت يديرها وياكلها. والبنه ما نحكي لكمش، تعجب الصغير والكبير.
حتى الدراري صغار. شوفوا خرجت كي الفرماج ما شاء الله. وقلت لكم درت لكم المشوشه الدائريه بطريقه روعه، ودرت لكم المشوشه الرولي. راح نحط لكم الروابط تاعهم في زوج في صندوق الوصف اسفل هذا الفيديو، يا في اليمين يا في اليسار. تلقاو مثلث صغير تحت الفيديو مباشره، كي تعبزوا عليه يخرج لكم الروابط. فهمتوا؟ اللي ما يعرفوش كيفاش، واللي راهم يقولوا لي ما يلحقوناش الاشعارات، نقول لكم فعلوا الجرس ولا ديزابوني وعاودوا ابوني وفعلوا الجرس. ان شاء الله برك اي وحده فيكم راهي مريضه دير هاد المشوشه وتكتب لي في التعاليق كيفاش حست روحها غدوه من داك. هاوروا لي اللي تقدروا ديروه للضياف، ان شاء الله يعجبكم. ما بقى لي غير نقول لكم في